نختم المباشرة الآن بتنصيب الجزء الثاني من برج الاتصالات لارتفاعه أو طوله 15 متر. الأعمال مستمرة. لا خال بعد ما نبين بعد يسوي محمد لسه بعد جروب بالكريش راشد الآن في معمار سنتر البرج. استغراب المباشرة بأعمال تجديد الباجات اللي تربط البرج الجزء الثاني بالجزء الأول. والله عملاق سيطر عليه عن طريق استخدام حبل التوجيه اتجاهين متعاكسين.